السلام عليكم. السلام. انتخبت ولا ما انتخبتش؟ ما انتخبتش. ما انتخبتش، وعلاش ما انتخبتش؟ يقولوا لنا اختار خايف الخايبين، انا مسكر شوية هنا خايف يقعد خايف، donc ما نختار حتى حد. وقيدت؟ ليه ما انتخبتش معني ما قيدتش. وما قيدتش على نفس السبب معناها، ما كانش فما حتى حد يمثلك؟ حتى حد. وحسب رايك انت علاش الشباب ما مشاوش ينتخبوا؟ اسالني انا، اسال الاخر، اسال الاخر، اسال الاخر، تو فيديو تعرف علاش الشباب ما مشاش ينتخب. ولا انا جيت ليك انت توا خاطر سمعت الاخرين. انا قلت لك من الاول اختار، يقولوا لنا اختار الخايب في الخايبين. انا ما نختارش الخايب في الخايبين، الخايب يقعد خايب. تشيتشي ولا مور. واضح. C'est bon. C'est bon. باهي.